مرحبا بكم مشاهدينا الأعزاء مجددا في أولى فقرات برنامجكم عرب دايت وكيف الصحة مع ضيفي الدائم الدكتور صالح الراجحي استشاري طب الأسرة والسمنة. أهلا ومرحبا بكم دكتور. حياكم الله مرة أخرى، حيا الله الجميع. الله يعافيك دكتور. حديثنا في هالفقرة هذه سيكون عن ظاهرة حقيقة قد تكون من ظواهر السمنة وهي الشخير أو ربما توقف التنفس أثناء النوم أحيانا. خلينا نعرف الشخير، يمكن الجميع يعرف معناه، لكن ما هو الشخير؟ الشخير يصير انسداد جزئي بالبلعوم او الحنجره في المنطقه هذه نتيجه انه في بعض الاغشيه يعني زايده شوي او وجود لحميه او ان اللوز كبيره، فمع خروج الهواء تبدا تهتز هذه فيطلع صوت، مثل لما نصفر بشيء فيها صفاره فيها شيء يتحرك يطلع الصوت متذبذب كذا. جميل. نفس الفكره، لكنه خطوره الشخير انه اذا كان الانسان عنده سمنه طبعا انه يصير احيانا يتوقف تنفسه وهو نايم، يعني يقف لمده طويله، فتلقى انسان يعني يقوم فجاه من النوم كحه، واحيانا اذا كان متزوج جنبه زوجته او الزوج جنب زوجته يعني احيانا يحسبه مات، فلازم يضربه كذا يقومه. وطبعا الانسان هذا ما يحصل اكسجين كفايه، لانه حركه الهواء داخله وطالعه فيها صعوبه كثيره، لانه اذا نام اذا دخل في النوم العميق توقف التنفس. كيف تؤثر السمنه دكتور؟ السمنه طبعا الشحوم هذه كلها تضغط على البطن، تضغط على منطقه الصدر، لما ينسدح او يضطجع على ظهره تضغط كلش، فيصير في ضغط على المنطقه هنا، فمع نزول اللسان شوي لانه يرتخي اللسان شوي اثناء النوم فتضغط على بعض فتسكر مجرى التنفس، فالانسان يصير زي الاختناق. مع الاختناق الانسان عاده مثل يغرق، فيقوم يصير عنده ردة فعل، يتحرك يقوم يكح، وبعضهم يقوم مفزوع، فيقوم غالبا يقوم ياخذ نفس عميق يتحرك شوي فياخذ شوية أكسجين، فردة فعل المخ تصير ريح المخ شوي، لأن هذه كلها من المخ ردة الفعل تبدأ. نعم. زين. طبعا الخطورة في أنه ممكن يصير في موت فجأة عند الأشخاص هذول. اختناق. نعم، من الاختناق. طيب كيف يعالج دكتور إذا كان مثلا الآن احنا أخذنا أحد أسبابه وهي السمنة، كيف يعالج الشخير؟ اللي ما زال عنده سمنة يحط عليه سيباب، جهاز يضغط الهواء بقوة للرئتين، يعني غصب عنه. جميل. إذا كان عنده لوز متضخمة تجهل اللوز، إذا كان عنده الهات العلوية اللينة هذه زايدة تقص. هل طريقة النوم دكتور مثلا لها النوم على الظهر شيء سيء جدا. على الظهر سيء، والنوم على البطن سيء، النوم على الجنب الأيمن أفضل شيء. سبحان الله. شيء عجيب النوم على هو السنة طبعا. هي على السنة، حتى علميا لما تشوف النوم على الجنب الأيمن يخفف الشخير، يخفف توقف التنفس، يخفف ارتجاع المعدة، تنام مرتاح. لكن النائم بطبيعته يتقلب دكتور، يتقلب مستحيل يبقى على بس إذا عودت نفسك على الأيمن غالبا ترجع عليه أغلب وقتك في النوم. التحركة ذي ترى نعمة من الله، الإنسان يتحرك. أي صحيح. يعني يصير عندك تقرحات في مناطق العظم يضغط فيها على الجلد، فالحركة هذه تساعد في أخذ الأكسجين والتنفس، تساعد في منع التقرحات، تساعد في حركة الدم. فهذه من النعم اللي الناس ما يفكرون فيها، نادر أحد يفكر فيها هذه. نعم. الآن من يراقب النائم مثلا اللي عنده شخير حتى ما يحدث عنده سكتة دكتور أو اختناق أو توقف التنفس أثناء صعب أن أحد يراقبه، لكن شلون نحل المشكلة؟ بس ممكن يعني بعض الأزواج يراقب الزوج الآخر، يعني على اساس ما يصير عنده شيء، يصير يعني حاسب المشكله هذه فيساعده. احيانا الام مع ولدها ومع بنتها والعكس يعني. لكن الحل نزول وزن، طبعا هذا حل واحد من الحلول. الشيء الثاني اذا عنده مساله عضويه، يعني عنده خلقيه داخل الحلق والبلعوم او اللحميات اللي داخل الجبنه هذه تزال عاده جراحيا. لكن السمنه دائما هي سبب رئيس، ونظرا لكثره الاشخاص اللي عندهم سمنه، خاصه السمنه المفرطه او اللي تسمى سوبر اوبيستي اللي عاليه جدا، هذا المساكين يعانون، تيجي ما يرتاح الصباح تلقى نص نوم. يعني اذا عندك موظف وسمين وجاك شكله تعبان ترى مو قصده، يعني غصبا عنه، فلازم تراعي ظروفه شوي يعني. بل حتى كثير ممن يعاني من السمنه احيانا ينام وهو جالس دكتور. هذا لانه مسكين ما اخذ كفايته من النوم ابدا، هذا انسان ما يستمتع بالنوم ولا ياخذ كفايته نهائيا. لين تنحل مشكله السمنه هذه تتغير حياته، تنقلب يعني 180 درجه.
يصير إنسان ثاني نشيط، يبدأ يصير إنسان منتج، وبعدين منتج من جميع النواحي، حتى الإنجاب يتحسن عنده يعني. صحيح. ايوه بس الحقوا على روحكم قبل لا يتخرب يعني. صحيح. وبالتالي السمنة هي أحد، أو عفوا الشخير هو أحد ظواهر لا شك السمنة، واللي قد يؤدي أحيانا إلى توقف التنفس أثناء النوم. شكرا لك الدكتور صالح الراجحي، يعطيك العافية دكتور.